اللي هي علاش ديما الصبع الصغير ديال رجلينا كنضربوه مع القنات ولا السداري. اول حاجة خصنا نفهمو ان الصبع الصغير ديال الرجل راه حساس بزاف، حيت فيه بزاف ديال الاعصاب اللي كتكون قريبه من السطح. هاد الاعصاب كتكون مبرمجه باش تحس باقل ضرر، داكشي علاش ملي كنضربوه مع القنات كنحسو بواحد الالم كبير اللي كيدوز في الجسم كامل. واحد العامل اخر اللي كيلعبو الصبع الصغير هو التوازن، حيت الصبع الصغير ديال الرجل كيعاون في التوازن ديال الجسم وكيكون قريب للارض، وداكشي علاش كنضربوه بزاف في الاثاث ولا الحواجز اللي ما كنشوفوهاش. العقل ديالنا كيحسب المسافة بيننا وبين الاشياء اللي قريبه لينا. ملي كنكونوا مشغولين ولا ما مركزينش مزيان كنساو نراقبوا المسافة وكنمشيو نضربوا الصبع الصغير. بحال ملي كنكونوا مشغولين في شي حاجة وكندوزو بالزربه قدام شي طبله ولا ستاري، كنلقاو راسنا ضربنا صبعنا الصغير مع القنات بلا ما نشعروا. ودابا عرفتوا علاش كنضربوا الصبع الصغير ديالنا مع القنات ولا الستاري. الا عندكم شي تجربه بحال هادي خليوها ليا في.